لا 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 يا اخوي، نص الصحن ما بيكون فيه شيء، ابي يكون التوزيع على الاطراف بس. ايش فيك؟ خذ فلوسك.